السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم افيك نوفيل فيديو راكم تشوفوها في العنوان. سي ان سيت اللي كونتاكتوني وقالوا لي اسكو تحبي ديري تعاون معنا. قبلت، علاش قبلت؟ باسكو على بالي بليك سيت فيه اللغه العربيه، سيت يوصل للجزائر. دونك انا جينيرالمون كنت نتعامل مع دي سيت اللي ما يبعتوش فريمون كامل للجزائر، مي جي ديسيدي دو يعني نولي نقبل بلوس مع لي سيت اللي راني متاكده يبعتوا لكم للجزائر، ماشي نوري لكم مي سا غير ما تقدروش تكومونديو. Je pense que راكم فهمتوني. دونك لو سيت سابيل كوي، هاوليك كيفاش تكتب بالعربيه و فرونسي كوي. هاولي كيفاش لحقني الكولي، لحقني في هذا لو ساك. دونك كي درت لا كوموند قعد واحد 2 سيمين ولا 10 جور، اسبوعين ولا 10 ايام، لحقتني لا كوموند ديالي. دونك عطاوني مبلغ مالي وقالوا لي خيري واش حبيتي. الهضره راهي تلفت لي ماشي تلفت لي، مي راح تكتشفوا كلش دو فيغ ا ميزور في لو سيت. لا بروميير شوز اللي هي هاد لو ساك، هاوليك جاي دون ان بيان بروتيجي، فيه لو كود تاعو، فيه كلش. دونك هذا لو ساك فيه اون بوشيت اوسي هكذا باش يعني ما يتقشر ما يصرى والو. هذا سي ان غران كو دو كور. هاولي كيفاش جاي اون كوير كامل، ما عنديش ساك في هاد لا كولور. وهنا جاي فيه شغل جوغ لا دونتيل، وفيه هنايا هاد لو بتي ديتاي يتفتح هكذا، تفتحوه والداخل فيه اون يتفتح هكذا كيما القفيفه، وفيه اون بتيت بوشيت، ولا بوشيت الداخل فيها هاد لا سانتور اللي ديروها ومن بعد هنايا. الوغ هاد لو ساك سي ان غران توب. ديجا ملحقنيش معبز كامل، اللي تي بيان بروتيجي، كانوا فيه بزاف حاجات لداخل مي انا نحيتهم على جال باش ما تديش لا فيديو طويله. هاولي كيفاش يجي، ومن بعد تعاودوا تكمشوه هنايا وتغلقوه. دونك هذا فيه بليزيور كولور، انا اللي خيرت لو روز. هاولي كيفاش جي ادوري. دونك نخلي لكم توجور دو فيغ ا ميزور مع الحوايج اللي راح نوريهم لكم، نخلي لكم اون فوتو كالكو بار في ليكران باش تشوفوا الصراحه، يعني اسكو كيما شفتوا كيما كيلحقني. وهذه ثاني هاد لا بتيت بوشيت فيها هاد لو هاد اليد باش ديروها في لو ساك. دونك تحبوا ديروا لها هدايا، ولا تحبوا ديروا هدايا طويل، ولا تحبوا ديروهم بين زوج. فرانشمون سي تري بو. وكيما شفتوا في لو سيت كيما لحقني، لا كاليتي اي با مال، فرانشمون مانيفيك، لا كولور كلش كيما كي شفتوا في لو سيت. دونك هاد لو ساك سي ان غران توب. ندوزو لو دوزيام ارتيكل، يجوا هكا دي بتي ساك بروتيجي، فيهم هنايا هكا دي زيت باش يتحلوا. دونك هدايا باغ كونطخ جي بيردو لي فوي، كانت كل ساشي فيه الداخل تصويره تاع لوبجي، مي ما عرفتش وين حطيتهم. نورمالمون جوغي جو نخليهم باش نوريهم لكم، مي سي دوماج. هذه هي. واش نحكي واش نخلي لكم توجور الفوتو هنايا وشوفوا لي وقولوا لي لا انا مانيش نشوف مليح ولا. على باس سيتي سونسي اتر ان بلازير كلاسيك قماش واقف الله. مي هاوليك واش لحقني، شوفوا فرانشمون كارثه. راح نخلي لكم لا فوتو، دوك بالك هكا ما يبان لكمش غراف، مي كي تشوفوا في لا فوتو بارابور واش لحقني سي نيمبورط كوا. هاوليك القماش، شوفوا هنا كيفاش جاي فيه شغل تي ديفو ولا مكمش. هاوليك الداخل كيفاش جاي، الكول تاعو ماشي واقف. وانا جي كوموندي باسكو شفت لي يوتيوبرز اللي كانوا خدموا ديجا مع لي سيت، قالك بلك لي تاي تاعهم صغار، يفو بروندر توجور دي تاي غراند. الا تلبسي ام فو ميو تشري ال، ولا تلبسي ال فو ميو تكوموندي اكس ال. دونك جو مسوي دي لي بلازير اي لي مونطو لبسهم في الشتا نكون لابسه لداخل، صادير لازم ناخذ اون تاي اون بلوس. دونك على فان كونت سي اون تاي كاتاستروف. شوفوا ما عندها لا ساس لا راس. دونك هذه سي ان غران فلوب. فرانشمون ما راح نلبسها، ما راح ندير بها والو. فوالا دونك جو فو ديكونساي هذا لو دوزيام ارتيكل. خلينا نكمل لو بروشان ارتيكل توجور دون ان ساك هكذا، هو هاد لو مونطو غري. جو مسوي دي هذا ما عندكش كامل مونطو غري، وشفتو في لا فوتو يهب اللي يبان كاشمير وواقف.
fois وخلاص. مي اما غروند سوربريز كيف فتحت لو ساك دونك هاوليك جو بونس ما رميتهمش كامل تجي فيهم داخل كامل ورقه كيما هكذا وهنا لو ديسان تاع الارتيكل. فرانشمون ça n'a rien à voir مع واش شفت في التصويره ولا مع واش لحقني كارثه وخلاص. دونك قماشو خفيف ما فيه والو والداخل لا دوبلور تاعو خفيفه و نسيت نلبسه لكم. راني لابسه ديجا بلازير جو بونس با راح يبان الموتيف معاه. بون هذا لا تاي تاعو سافا جاتني كوميم اكس ال هاوليك يعني ماشي كارثه كبرى نقدر نلبسو بصح ماشي كامل كيما شفتو في لا فوتو. شوف سافا اليدين لا تاي اكس ال هذه سي تري بيان بصح ما علاقاش كامل مع كيفاش شفتو. هنا سافا راه يبان لكم مليح حيتو مي لو كان تشوفوا بارابور فيه هنا جيوب مي لو كان تشوفوا بارابور لا فوتو كيفاش كانت لابساتو المانكان كيفاش لا كولور كيفاش القماش يبان. دونك سي با فريمون ان فلوب مي ماشي كيما شفتو في لا فوتو مي نلبسو كوميم. لو بروشان ارتيكل اللي هذا سي فريمون هذا سيدي زعما لا بيس اللي كنت نستنى فيها افيك امباسيونس مي باغي صح اللون شباب لا كاليتي تاع هذا خير من هذا مي في لا فوتو ماشي هكا كان يبان لي شغل كاشمير كان يبان لي واقف. vous allez remarquer la différence mais ça va quand même. راح نقيسه لكم هذا تاني باش تشوفوا باسكو لو كان نوري لكم ما راح تفهموا والو. دونك هذا لا تاي تاني سافا. بون هنا يبان لكم جايني شويه سمينه مي نو باسكو راني لابسه لداخل وفيه هنايا هاد لو بتي موتيف هكذا ولا مي ماشي هكذا كان يبان لي كامل في لا فوتو. فوالا مي نلبسو كوميم نلبسو جو لي كوموندي انا سورتو على جال لا كولور باردون ماهوش يبان لي الفيزاج تاعي مي ايما نعيا كي نقعد نقيسو نعاود مي سافا سي با نون بلي كيما لا كاتاستروف تاع هذاك لارتيكل. اي لو بروشان اللي هو هذا فرانشمون سي ان كو دو كور اللي ما فيه اوكان ديفو كيما شفتو كيما لحقني كيما لا كولور كيما لو موديل لا تاي كلش سي امبيكابل. هذا باغ كونت ما نقدرش نقيسه لكم باسكو راني لابسه ديجا. دونك هاولي كيفاش جاي تريكو تاع القطينه ولا ديك الصف رقيقه وهنايا هاو لو كول تاعو كيفاش مخدوم فيه هاد الموتيف تاع العقاش وعندكم هنايا هاد لو بتي نو ويتغلق لداخل بقفله الي مانيفيك. هذا تاع الربيع ولا تاع الشتا تلبسو تحتو مونطو خشين مي الي توب. نخلي لكم لا فوتو هذا كيما شفتو كيما لحقني لو تيسو لا كولور لا تاي تو تي بون. شحال ديت لا تاي تاع هذا جو بونس كان ستاندار ولا ديتو ام باسكو انا الفوق نلبس ام. دونك هادو هما لي زارتيكل اللي لحقوني. نعطيكم ان ريزومي جينيرال على لو سيت كوي هذا. faut faire très attention. Les pulls ولا les sacs ولا les liquettes ça va vous pouvez commander parce que كيما راح تشوفوهم كيما راح يلحقوكم. حتى لي شوسور شفت لي يوتيوبرز مي انا لي شوسور اللي كانوا عندهم سيتي با ترو مون ستيل هذوك لي باسكيت العاليين هكذا يتو ماشي ستيل تاعي. دونك ميم لي شوسور شفتهم كي لحقوهم مانيفيك كيما شافوهم كيما لحقوهم. دونك بصفه عامه تحبوا تكومونديو لي ساك ولا لي باسكيت ولا لي شوسور ولا لي بول ولا لي ليكات وي جو فو كونساي مي لي مونطو راكو شفتو ماشي كيما تشوفوهم في لو سيت ماشي كيما راح يلحقوكم. لي بلازر سي انكور اون كاتاستروف اي لي بونطالون ما حبيتش ميم با ندير لو ريسك نكومونديهم باسكو شفت اراء كانوا لي بونطالون لي تاي نيمبورط كومون. وحده كانت تلبس ام كومونداتو ال هنايا جاها مصح لتحت قصير جاها بونطاكور دونك جي ميم با فولو فير بروندر لو ريسك. هذا هو لو ريزومي جينيرال. دونك ميرسي كوميم او سيت كوي على هاد لا كولابوراسيون باردون مي جو سوي فريمون ديسو نقول رايي بمنتهى الصراحه. حاجات اخرين حبيتو تكومونديهم يفو بروندر لو ريسك كيما قالها انا. الرساله تاعي بلغتها لو بوين دو فيو تاعي بلغتو وما تنساوش تاني تقدروا تشوفوا لي زوتر يوتيوبرز. تدخلوا في يوتيوب وتابي لو سيت كوي وتشوفوا كامل لي يوتيوبرز اللي داروا بارتناريا مع لي سيت واللي مدوا اراء تاعهم. دونك جيسبر كو لا فيديو تكون عجبتكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحتكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.